هذا اللي تشوفونه هو عبارة عن بورتبل فنتليتر للنيونيت، طبعا يستخدم إذا كنا نبغى ننقل البيبي من مكان إلى مكان آخر. فيوفر هذا الجهاز هيوميديفاير أو هيوميديتي للبيبي، ويوفر ميكانيكال فنتليشن أيضا للبيبي. هذا الجهاز من شركة دريجر. الهيوميديتي أو الحرارة مهمة جدا جدا للبيبي، فإذا فقدها راح يصير له ديسات. عشان كذا هذا الفنتليتر أو هذا ترانسبورت فيه هذا. فبعد ما غطينا جانب الهيوميديتي نجي نتكلم أو جانب الانكوبيتر، نجي نتكلم عن الميكانيكال فنتليشن في هذا الجهاز. الميكانيكال فنتليشن سيستم في هذا الانكوبيتر هو عبارة عن اير كومبريسر واكسجين سلندرز. حيكون عندك اكسجين سلندر وفي كومبريسر. الاير كومبريسر تبع هذا الجهاز ياخذ الهواء الموجود من الغرفة ويعطيك 15 لتر واكسجين 21%. اما الاكسجين سيستم تبع هذا الانكوبيتر حيكون عن طريق سلندرز او اكسجين وول. وعندنا نقطة اختلاف الى الان ما تم توضيحها. طبعا ذي المعلومة ماني متأكد منها. قالوا لي انك لا تستخدم الاكسجين وول لانك اذا استخدمتها حيسبب دمج للفالف اللي موجود، لانه بيسبب دمج للانكوبيتر فالف اللي موجود بسبب اختلاف البرشر اللي حق السلندر وحق الوول. فشيء غريب، يعني شركة دريجر تحط هذه الخاصية وتضحي في الفالف. ما أدري، أنا ما أتوقع هذا الشيء، لكن أمشي على البوليس. فدام هذا الجهاز بيشتغل على أكسجين سلندر لازم أعرف الأكسجين سلندر برشر عشان ما تفضى علي السلندر وأنكب، فأعرفها عن طريق هذا المونيتر. الأكسجين سلندر برشر هو اللي راح يعلمني كم فيها السلندر، عشان إذا بغيت أروح MRI ولا CT سكان أعرف كم السلندر فيها وتحتاج تبديل. فعشان أوريكم مثال وأشيك على السلندر هذه هل فيها أكسجين ولا لا، بنروح إلى المفتاح حق السلندر اللي هو هذا. طبعا المفتاح نفسه بيعلم كيف تفتح السلندر وتسكرها، فيوريك الاتجاه للكلوز ويوريك الاتجاه للأوبن، وهذا هو السلندر نفسه. فالحين بفتح السلندر وأشوف كم فيها. الحين عرفت ان السلندر اللي عندي فيها اكسجين، فاقدر انقل المريض براحة. طبعا شخصيا ما احب انقل مريض واكسجين حقه اقل من 1000. فبعد ما تأكدت ان الاكسجين عندي تمام بشيك على السيركت اللي عندي اوريدي انا مركبها، فابلبس جلافز وارجع. ما لقيت جلافز للأمانة، فبوريكم اياها من خلف القزاز. هذه هي الميكانيكال سيركت او الميكانيكال فنتيليشن سيركت تبعت البيبي. فعندك 3 ألوان، اللون الأحمر اللي هو الإكسهاليشن، اللون الأخضر اللي هو الإنهيليشن، واللون الشفاف اللي هو المونيتر حق البرش. طبعا توصل السيركت تبعك في القطعة البيضة علشان تعطي البيشنت أو تبدأ تسوي فنتليتد للبيشنت نفسه. فبعد ما تأكدنا أن الكونكشن عندي سليمة والسلندر مليانة نبدأ نتكلم في الأشياء هذه. فنجي نروح للي ورا. هذا الجهاز اللي تشوفونه هذا هو السكشن سيستم. مثلا تبغى تسوي سكشن للمريض هذا الجهاز بيساعد. فنجي نتكلم من الأمام. من الأمام عندك فوق وتحت. فوق كأنك جالس تشوف شيء فول أوبشن، تحت ستاندر. طبعا من تحت اللي هي الكلاسيك واي علشان تسوي ست للباراميتر، وهذه يفضلها الارتي لأن فوق مرات السنسر يخرب فيجيب فيه كلمة. فإذا أنت تبغى تشغل الجهاز أول شيء تضغط هذا الزر تخليه أون، بعدين تخلي الفنتليتر غاز سورس أون. إذا كنت تبي تسوي أنبوباق للمريض فمثل ما قلت لكم الإير كومبريسر بيعطيك 15 لتر اللي هو هذا من هنا. أما إذا تبي تسوي ست للFiO2 فتسويه عن طريق هذا النوب إنك يقدر يعطيك إلى 100% FiO2. فخلونا نتكلم هنا عن طريق الكلاسيك. هذا اللي تشوفونه هذا يحدد لك إذا تبغى سيباب ولا تبغى السايكل، يعني تبغاه متقاطعة. هذا الزر هو البيب أو السيباب ليفل، ونسوي له ست عن طريق الساعة بحيث إن هذه الساعة لازم ما ترجع للصفر. فلو مثلا حطينا البيب 5 المفروض هذه الساعة ما ترجع للصفر، تصير على بين 10 والصفر، هذه اللي هو 5. هذه الزرين اللي هنا الانسبيراتوري تايم والاكسبيراتوري تايم عشان تسوي ست للريسبيراتوري ريت، وتسوي لها ست عن طريق المعادلة التالية. انك تاخذ الست ريت اللي انت تبغاه مثلا 60 وتقسمه على التوتال سايكل تايم اللي هو 60 فيعطينا 1.
فلما يطلع لك واحد ننقص الانسبيراتوري تايم. الانسبيراتوري تايم يكون عندك ثابت 0.30 ولا 0.35 ناقص واحد يعطينا الاكسبيراتوري تايم. وبكذا انت سويت ست للريسبيراتوري ريت. هذا النوب بيسوي لك ست للبي اي بي، وطريقة الست تبعه نفس طريقة البيب. فلو قلنا مثلا انك سويت ست للبي اي بي 12، المفروض هذه الساعة تتحرك الى فوق 10 بعدين ترجع الى البيب ليفل. وبكذا هذا هنا هو الفنتليتر فلوريت. الفنتليتر فلوريت يكون 6/8 زي الفنتليتر اللي انت حاطه عليها. فالحين بوريكم بشكل سريع لاني مسكر السلندر تطبيق للسيتنجز وكيف تشتغل. فنبدأ بسم الله. اضغط الزر هنا، افتح هذا، احط فلو 8، فتبدأ السيتنج تشتغل عندي. فتشوفون البيب عالي، فبقلل البيب، او عفوا انا جالس ازيده، فبقلل البيب. ايوه كذا. فانا مقفل السلندر، الحين تخلص السلندر. فهذه السيتنج تبعته كلاسيك. الطريقة اللي هي الفل كامل الحين اوريكم اياها. طريقة الفل كامل في الجهاز هذا الجهاز خربان، لكن بوريكم تشغلون الجهاز من تحت فيطلع لك، فتضغط مثلا البيك او شيء تسوي سايلنت، فتضغط. فاذا كنت بتسوي ست لاي شيء مثلا البيك ولا الريت ولا البيب ولا الاي ريشو، فتضغط عليه بعدين تزود او تنقص. طبعا يحتاج سنسر، فاذا كان السنسر خربان ما له داعي، فيفضلون الار تي الكلاسيك واي، وانا ايضا افضلها. وهذا باختصار كان الدرس عن البورتبل فنتليتر تبعت نيونيت. اي حد عنده سؤال او استفسار يتفضل، الخاص مفتوح. في نقطة زيادة بتكلم فيها بخصوص السلندر. انت عندك 2 سلندر، عندك هنا سلندر وهنا سلندر ثانية. فمثلا انت ناقل المريض، فاذا فضت هذه السلندر تفتح السلندر الثانية، فراح تشتغل عندك السلندر هذه، فتسكر السلندر الفاضية. فانت الحين جالس تشتغل على الباك اب سلندر، فتروح تكلم البايوميد او تكلم الناس المسؤولين عن تبديل الاسطوانات يجون يبدلونها بسرعة.